السلام عليكم خواتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد، ولكن قبل بدايته لا تنسوا الصلاة على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم عليه افضل الصلاة والسلام. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد، والذي من خلاله راح نشارك معكم اخر اخبار محترفين والمنتخب الوطني الجزائري، بالاضافه ايضا الى انه عندنا اخبار في غايه الاهميه راح نتعرفوا عليه ان شاء الله في الشطر الثاني من هذا الفيديو، فابقوا معنا. واذا كنتم تشاهدون المره الاولى رجاء لا تنسوا الاشتراك في القناه وتفعيل زر التنبيهات، ولا تنسوا متابعتنا عبر حساباتنا السوشيال ميديا الانستغرام الظاهر امامكم. بدون اطاله خوتي ندخل مباشره الى صلب الموضوع. نبداو بالخبر الاول واللي يتعلق بالمنتخب الوطني الجزائري الذي سيواجه رسميا منتخب غامبيا المحلي لرسم الجوله الثانيه من التصفيات يعني المؤهله لبطوله شان سنه 2025. المنتخب المحلي كان من المقرر انه غدا يوم الجمعه راح تكون عنده مباراه رسميه امام منتخب غامبيا، هذا ما كان متفق عليه وهذا ما كان مسطر ومبرمج. ولكن بالنسبة للاتحاد الغامبي لكرة القدم وهذا المنتخب خصم المنتخب الوطني الجزائري في هذه المباراة، صار له بعض التعقيدات وواحد العراقيل في الفترة الأخيرة في الساعات القليلة الماضية تهدد إقامة هذه المباراة في الموعد المحدد. هذا ما أكده لنا الاتحاد الغامبي لكرة القدم، اللي أكد باللي أنه المنتخب الغامبي حاليا عالق في موريتانيا بعدما أن فاته الطيران المتجه إلى الجزائر لخوض مباراة الإياب من تصفيات بطولة إفريقيا للمحليين. يعني الطيارة فاتهم وحاليا ما زالوا عالقين لحد الساعة كان نسجل لكم هذا الفيديو، ما زالوا عالقين في موريتانيا. وطبعا مما يؤكد لنا بأن المباراة من المقرر أنها سيتم تأجيلها ب 24 ساعة، ولكن لحد الساعة كان نسجل لكم هذا الفيديو لم يصدر أي قرار لا من الاتحاد الغامبي لكرة القدم أو من الاتحاد الإفريقي لكرة القدم. ولكن المنطق يقول باللي أنه سيتم تأجيل هذه المباراة إلى 24 ساعة أخرى نظرا لما حدث لمنتخب غامبيا يعني في الساعات القليلة الماضية. وطبعا هذا مما سيعرقل أيضا مباريات البطولة أو الرابطة الوطنية التي هي بطبيعة الحال مسطرة يوم السبت. حاليا ننتظر يعني قرار يا إما من الكاف أو أيضا من الاتحاد الغامبي لكرة القدم بمراسلة من الكاف أنه يتم تأجيل المباراة هذه أمام منتخب الوطني الجزائري المحلي. فهذا هو الذي رانا ننتظروه حاليا اعزائي الكرام، لانه مستحيل اقامه المباراه غدا، بينما ما زال المنتخب هذا لم يحل بالجزائر لحد الساعه كان نسجل لكم هذا الفيديو. على كل حال احنا نتمنى كل التوفيق للمنتخب الوطني الجزائري في مباراته المقبله. وطبعا بالنسبه للمنتخب الوطني الجزائري المحلي عنده واحد المشكله هو الاخر تتعلق بلعنه الاصابات. كما تشاهدون الاتحاد الجزائري لكره القدم شارك معنا واحد البيان مؤكدا باللي انه تم اعفاء 3 لاعبين مهمين في تشكيله يعني مدرب المنتخب الوطني الجزائري المحلي مجيد بوقرة، كل من شعيب كداد كذلك ايضا تابتي وبوحلفايه. هذا الثلاثي رسميا سيتغيب عن مباراة العودة هنا في الجزائر. إن شاء الله هذه الغيابات لن تؤثر على المردود للمنتخب الوطني الجزائري، وإن شاء الله أعزائي الكرام نفوز على منتخب غامبيا ونتأهل إلى بطولة الشان المقبلة. ننتقل حاليا إلى الخبر الموالي والذي يتعلق أعزائي الكرام بالفيفا، الذي رسميا أكد قائلا بأنه أنه تم تدشين ملعب مصغر الملقب بالفيفا أرينا بمتوسطة مالك حداد بالجزائر العاصمة. أي تم تدشين اليوم يعني ملعب من الفيفا بالتعاون مع الاتحاد الجزائري لكرة القدم في الجزائر العاصمة. طبعا السيد جاني إنفانتينو واش قال باللي أنه كل طفل سواء كان فتاة أو فتى يستحق فرصة اللعب إن رغب في ذلك. إنه جوهر فكرة مشروع الفيفا أرينا، وهو بالضبط ما قدمتموه للأطفال في الجزائر. ستمكن هذه المبادرة أجيالا من الأطفال الأقل حظا في قاطنة المناطق الحضرية والريفية من ممارسة هذه الرياضة التي نحبها جميعا. أما بالنسبة للمدير الإقليمي لمنطقة إفريقيا ونائب مدير الاتحادات الأعضاء في الفيفا واش أكد باللي أن الجزائر هي أول بلد إفريقي يدشن ملعبا من نوع فيفا أرينا، وهو الأول ضمن سلسلة طويلة على مستوى القارة، ويمثل هذا اليوم محطة بارزة في مسار تطوير كرة القدم لفائدة الأطفال والشباب، ويعد مكسبا دائما لصالح الطفولة الجزائرية في بلد يعشق كرة القدم مثل الجزائر. فإن مثل هذا التدشين يمهد الطريق نحو التمييز، ونحن فخورون بذلك، وسيأتي هؤلاء الأطفال إلى هنا وسيلعبون وسيستمتعون، ومن يدري قد يصبح أحدهم مثل محرز أو إسلام سليماني. فهذا الملعب اللي هو بطبيعة الحال صغير، مش مثل الملاعب التي نشأتها الجزائر في الفترة الأخيرة مثل ملعب تيزي وزو وإلى آخره، هو ملعب صغير فقط للأطفال هذو يعني الذين لا يجدون مرافق عامة من أجل يعني لعب
يعني نشاط كرة القدم، فبالتالي هذا الملعب سيكون متاح لكل الأطفال بطبيعة الحال من أجل ممارسة كرة القدم. كما قال يعني جيلسون فرنانديز المدير الإقليمي لمنطقة إفريقيا ونائب مدير الاتحادات الأعضاء في الفيفا، قال بل ممكن أنه راح يطلع واحد فيهم مثل رياض محرز أو إسلام سليماني ويفيد المنتخب الوطني الجزائري مستقبلا. فألف مبروك أولا لأطفال الجزائر، راح يستفادوا من هذا الملعب، ونتمنى كل التوفيق للمواهب الصاعدة والأجيال القادمة، إن شاء الله أعزائي الكرام يكونوا خزان المنتخب الوطني الجزائري مستقبلا، ونتمنى لهم كل التوفيق من صميم قلبنا، وإن شاء الله نشوفوهم يعني يوما من الأيام مع المنتخب الوطني الجزائري. حاليا نمر أعزائي الكرام إلى الخبر الموالي والذي يتعلق بتصريحات المدير الرياضي لمنتخب السويد، وش قال اليوم عن مباراته الودية أمام المنتخب الوطني الجزائري. جاوب على العديد من الأسئلة كانت تطرح عند الجماهير الجزائرية وراح نشاركها معاكم الآن. طبعا صرح قائلا عن سبب اختياره هذه الودية أمام المنتخب الجزائري، أكد قائلا اخترنا مباراة ودية ضد الجزائر بقرار من مدرب المنتخب السويدي، والذي أراد مواجهة أسلوب مختلف مع فرق مختلفة، وأراد اختبارا جيدا للاعبين بمواجهة الجزائر بمدرب أوروبي وعدد كبير من اللاعبين الذين ينشطون في أوروبا هو خصم مثير للاهتمام بالنسبة لنا، وإنه فريق قوي ويشكل تحديا حقيقيا بالنسبة لنا. مواجهة الجزائر تظل تحديا من نوع آخر بالنسبة لنا، إنها اختبار ممتاز لنرى كيف يتفاعل اللاعبون خاصة من الناحية الذهنية والتكتيكية. بيتكوفيتش بالتأكيد مدرب ذو خبرة كبيرة، ونتائجه مع الجزائر مثيرة للإعجاب خاصة بالنظر إلى قصر الفترة التي قضاها مع المنتخب الجزائري. هدفنا من هذه المباراة هو أن نرى ما إذا كان أسلوب لعبنا فعال بما يكفي لنكون منافسين على مستوى عالي، والهدف أيضا هو اكتساب الثقة وتعزيز تماسك المجموعة. أخطر لاعب بالنسبة لمنتخب الجزائر صرح قائلا الجميع يعرف من هو رياض محرز، فهو أحد أخطر اللاعبين طبعا، وبما أنني كنت مهاجما سابقا فأنا مهتم بشكل خاص بمحمد الأمين عمورة الذي يقدم مستويات رائعة في البوندس ليغا. فالمدير الرياضي لهذا المنتخب جاوب على جميع الأسئلة عن سبب اختيارهم هذا المنتخب، وكذلك أيضا وش راح ينتظروا من هذه المباراة وكيف راح يستفادوا من هذه المباراة، وأيضا ما هي أخطر العناصر اللي ممكن أنها تشكل يعني إرهاقا للاعبي منتخب يعني السويد. وقال باللي أنه رياض محرز نجم المنتخب، وكذلك أيضا محمد الأمين عمورة لاعب نادي فولسبورغ المتألق في البوندس ليغا مؤخرا. فنتمنى كل التوفيق ايضا للمنتخب الجزائري في هذه المباراه. وحاليا نمر الى الخبر الموالي واللي يتعلق بترشيح الدولي الجزائري هشام بوداوي لجائزه افضل لاعب في الموسم رفقه نادي نيس الفرنسي. حبيتكم كامل خوتي تروحوا للموقع الرسمي الخاص بنادي نيس وصوتوا على هذا اللاعب من اجل الفوز بهذه الجائزه. كذلك ايضا هنالك ترشيح اخر لبدر الدين بوعناني لجائزه افضل لاعب شاب في فريق نادي نيس الفرنسي. نتمنى ايضا منكم انكم تشجعوا هذين اللاعبين وتروحوا تصوتوا عليهم في الموقع الرسمي الخاص بنادي نيس الفرنسي. ونختم لكم هذا الفيديو اعزائي الكرام بخبر اخر يتعلق برياض محرز واحصائياته التي تثبت باللي انه افضل لاعب صراحه هذا الموسم في الدوري الروشن، وكذلك ايضا في دوري ابطال اسيا للنخبه. طبعا سوفا سكور يعني هذه المنصة التي تتكلم بلغة الأرقام بعيدا عن العاطفة، مثلما يعني حدث في الفترة الأخيرة كي توج روبرت فيرمينو بجائزة أفضل لاعب في دوري أبطال آسيا للنخبة، واللي كان يستحقها أكثر هو رياض محرز بلغة الأرقام بعيدا عن العاطفة. سوفا سكور أعزائي الكرام اليوم أنصفت رياض محرز مجددا بلغة الأرقام. طبعا أكدت باللي أنه لاعب واحد فقط صنع 20 فرصة محققة للتسجيل على الأقل في موسمين في قاعدة بيانات سوفا سكور الإحصائية الخاصة بدور الروشن منذ موسم 2016-2017. رياض محرز في يعني موسم 2023-2024 يعني كانت عنده 22 فرصة، ورياض محرز هذا الموسم يعني كانت عنده 20 فرصة محققة للتسجيل. رقم تاريخي حققه رياض محرز بطبيعة الحال في موسمه الأول والثاني رفقة نادي الأهلي السعودي. من بعد جاء بطولة دوري أبطال آسيا للنخبة وتمد لقب أفضل لاعب للاعب كان لا يستحقه، ها هو رياض محرز سواء في دوري أبطال ولا حتى في الدوري الروشن. رياض محرز أفضلهم بطبيعة الحال من ناحية هذه الإحصائيات اللي تخليه يفوز بطبيعة الحال بكل الجوائز الممكنة. فانا انصحكم صراحه تحملوا تطبيق سوفا سكور اللي راح تلقاو الرابط نتاعو اسفل هذا الفيديو، راح يفيدكم بزاف يعني، وخاصه انه في بعض المباريات يكون هنالك بعض التاخير في البث المباشر.
تقدر تشوف الهدف انه تسجل قبل ما يلونسيوه في القنوات الرسميه التي تكون عامله بث مباشر للمباريات، يعني قادر تشوف الهدف قبل ما يعلموا اصحابك يعني اللي يكونوا يتفرجوا معك المباراه. على كل حال كان هذا الفيديو اليوم، خبرونا رايكم في صندوق التعليقات، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. السلام.